Welcome again. Lesson 13 Phonics Lesson درس في الصوتيات. الحرف في اللغة له 3 جوانب. شكل الحرف وهو الرسم المستخدم في الكتابة. اسم الحرف وهو اسمه، كما أن لكل إنسان اسم، أحمد، سارة، مها، صالح. أيضا الحروف لها أسماء. صوت الحرف هو أساس علم الصوتيات، والمقصود كيف أنطق هذا الحرف عندما أقرأ في كلمة أو عندما أستعمل كلمات باللغة الإنجليزية في المحادثات. كيف أنطق هذا الحرف من لساني، كيف أقرأه. تعالوا نطبق هذه الجوانب على الحرف H. كيف هو شكل H؟ نبدأ من الأعلى ثم نضع خط بهذه الطريقة، small من الأعلى للأسفل بهذه الطريقة. إذن شكل الحرف هذا هو شكله كما ترون. اسم الحرف H. طيب ماذا عن صوته؟ صوته ها مثل كلمة هات بمعنى قبعة. نطبق هذه الجوانب على الحرف R. كيف هو شكل R؟ بهذه الطريقة، small من الأعلى للأسفل بهذه الطريقة. إذن هذا هو شكل الحرف. اسم الحرف R. كيف هو نطقه؟ را مثل كلمة rain مطر. إذن هذا هو الفرق بين شكل الحرف، اسم الحرف، صوت الحرف، وهذه الجوانب الثلاثة تطبق على جميع أحرف اللغة الإنجليزية. We have finished. See you next time. Goodbye.